السلام عليكم. كيفكم شباب؟ أتمنى تكونوا بخير. معكم المنشد تبع شفاء خالد. اليوم راح نحكي على شيء مهم جدا جدا في الإنشاد، ألا وهو المقامات. أهم شيء في الإنشاد هو المقامات، وحتى في القراء قراءة القرآن الكريم. يعني أول شيء يقوم به المنشد هو دراسة المقامات، يعني التمكن من المقامات. بعدين راح نشوفوا كل مقام على حدة. أولا راح نحكي على المقامات هناك 8 مقامات كما جمع العلماء. في كتبت، يعني جمعت في كلمة صنع بسحرك. كل حرف من هذه الجملة هو أول حرف من كل مقام. معناتها أولا مثلا نبدأ بمقام صنع بسحرك. طبعا قلنا صنع بسحرك، إذن صنع الصاد هو مقام الصبع، والنون صنع نون، النون هو مقام النهون. بعدين نشوفوا مقام الباء بي بيات، مقام البياتي. ثم سي سحرك سي، السين هي السيكة، والحاء هي الحجاز. الراء سحرك، بالراء هي الرست أو ما يسمى كذلك بالرصد بالدال. بعدين كذلك مقام بعد صنع بسحرك الكاف هو الكرد، مقام الكرد معروف جدا. كذلك الكرد هو آخر مقام. طبعا نبدأ نعطيه مثال على المقامات كيف راح تكون. هو مقامات مختلفة جدا، يعني هناك يعني بعض التونات تختلف بين مقام ومقام، يعني شيء مميز عن الآخر. إذا نبدأ راح نشوفه مع بعض المقامات في أنشودة معروفة جمعت فيها جميع المقامات، وبعدين راح ندرسوا كل مرة راح نشوفوا كل مقام على حدة. نبدأ إذن بمقام بالأنشودة. طبعا نبدأ على بركة الله. مقام الرس والعجم جميل، كذا السكابه فن أصيل، وبعدهما الصبا إحساس حزن، به يا صاحبي دمع يسيل. وبالنهاوند والكرد ستلقى لمعنى الود والعطف دليل. وإن رمت الآذان فذا حجاز يداوي النفس للهم يزيل. ولحن بالبيات نشيد وجد تدور به الرؤوس وتستميل. طبعا هذه المقامات جمعت في كلمة صنع بسحرك. مقامات جميلة جدا جدا، وكل مقام أحلى من الآخر. يعني اليوم حكينا على المقامات بصفة عامة، وبعدين راح نبدأ ونحكي على كل مقام على حدة. مقامات جميلة جدا، كل مقام يتميز عن الآخر ببعض الاختلافات. إذن راح نكونوا انهينا مع بعض حصة أول شيء وحكينا على المقامات، وبعدين راح نفصلوا بإذن الله
كل مقام على حدة. والسلام عليكم.